اسم شيخ صنع مجده بفعله صناعة، ابن نافع فالجله واخذ الاولية، ابن نافع فالجله واخذ الاولية. سمعت شوف تنشر عبر صوت الاذاعة، بالثناء والمدح بالعلم الطريه، ابو سهمان شيخ من شيوخ الجماعة، واسم ما هو من اسم عالم العايديه. يا ابن عم قال الذم عنده مناعة، راسه يفوح طيب ومادته حاتميه، حافظ من جدوده الاولين الوداعه، ودعوها المراجل واحتفظ بالوصية، وانعطى ما يحس بحساب فقر ومجاعه، كان هي يملك بنوك العالم المركزية، كان هي يملك بنوك العالم المركزية. يكرم وتلمس شعور حرمات وعيال حدني حي وارد لكم قصيد وايد ولا شوي، انه يحرم علي حلاك من هدايا اللي من احد القصيد. توكم مهدين علينا وانتم تسابقون على العلم الطيب، انتم يا عيالك الله يخليكم لنا. تستاهل. والحمد لله على السلامة. وعندي بيتين بعلمكم بها حضور الاعلاميين ربهم ينشرونها، يشوفني طلع يسر العين وجدانه. الله. ارشود جعله بخيره وطيب الحالي. امين. كل قبيلة من اللي جاه مرضانه، كل قبيلة من اللي جاه مرضانه، ويدعون له بالشفاء شيبان وعيالي. والحمد لله كل من جاه سبحانه. سلم رفيق العزيز اللي عندنا غالي، شيخ نفعوله تنومس كل عربانه، شيخ نفعوله تنومس كل عربانه، ارشود فعله ينومس اول وتاني. ونعم. له مجلس فاتح ما صك بيبانه. ورشود فعله ينومس اول وتالي، من جاه يقضي، من جاه يبغي لزوم من قام في شانه، يقضي لزومه وللصعبات حلالي، وله مجلس فاتح ما صك بيبانه، فيه الكرامة وله الطين مدهالي. ورشود طاب جاشي طاب واخوانه، يا سلام. ورشود طاب جاشي طاب واخوانه، عيال هلي لهم في المجد من زالي، ونعم. الكل منهم فعوله تطل لسانه، والكل منهم يعدل الحمل لمالي. واختامها بطل بن معبود غفرانه في ساعة ما بها ربع ولا مالي. وسلام الله. سلام، بيض الله وجهك، صح الله لسانك. ما يخلفنا. ما هي بلك، ما هي اي بلك. شالح شالح. شاعر حبل ولد والله. عليه السلام تاخذ. خلاص. انت.